السلام عليكم ورحمة من الله وبركاته. شلونكم يا شباب؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعت لكم اليوم بفيديو جديد. وهذا الفيديو شباب طبعا لعبت تحدي اول سلاح، طبعا اخر مرة بحياتي العب هذا التحدي يا اخوان. ما ايش تحدي، تحدي زبالة وحظي ازبل بعد. المهم شباب مقطع خفيف لطيف حبيبي والله. المهم شباب اتمنى المقطع عجبكم، لا تنسون اللايك والاشتراك، بس خليكم مع الفيديو ومشاهدة ممتعة. تشوفوا ايش احلى، مو شوية مثل واقعية، ولكن طبيت انا هنا العرض هنا نخليها ساطع، ابغاك شوي تكون احلى بس ما ادري. تمام راح انزل انا بال Peak هسه، بما انه اني شوفوا هنا عندكم فوق ranked، ال ranked حبيبي ranked ولا بريد. بما انه تحدي اول سلاح فراح اغش شويه، بننزل على هذا البيت، نقدر نغش، غش مسموح. تمام شوف شنو هذا السلاح اللي راح okay ماكو سلاح لحد هسه، يعني الانترنت حبيبي والله. يلا رجع رجع، شنو هاي؟ حي okay شنو هذا؟ لا لا بربك لا. ايوه اول سلاح Uzi، اذا مش ال VSS. تكريتي لا تغش، لا والله مو غش، اول سلاح اللي اخذناه Uzi. تمام Uzi يعني ماشي حاله، ماشي حاله هذا ال Uzi. خلينا نشوف هذا احيانا. لا ايش قد دمه؟ خرب خرب، اول محاولة راحت علي. ايش قد سالب؟ شوف 200 damage 225، شلون ما مات؟ يعني غش عينك عينك، غش عينك عينك. 225 دمجتك، حاط لي شخصية هاتريك وماكريك إيه يا عمي. حط لي M4 لو SCAR level 1، انا متأكد. شنو هذا؟ لا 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 شباب ما اقدر اكمل هذا، اصلا هذا السلاح، اصلا هذا مو سلاح. ايوه شوف قلت لكم. والله اني حسيت شباب هذا مو سلاح ترى، لا تقولوا لي انت غشيت، والله مو. شوفوا له يعني من يقدر يلعب هذا يلا لا تغش، بس لا تغش، اجاك هذا السلاح العب بيه، العب بيه شنو؟ يعني قوت قوت كامل، كل اثنيناتكم راكضين ورا هاي البنية؟ يا اخوان بوي هسه من جبت طلق هذا السلاح؟ ذيك راحت والله. يعني بربك تحكي صدق، تحكي صدق يا حتى الكل مالتي اخذها. شوف كل صار عنده هذا المنوب. يعني العالم تنزل على MP 14 shotgun طويل، انا انزل لا على M4 level 1 مصطفى هذا السلاح التعبان الفيطي الصاروخ. اخر محاولة بقت لي. خب السالب ما شاء الله اليوم، صلى على محمد شباب. السالب اليوم نظر نظرت هيك ثلاثينات، شو 30 60 ايش قايل بالله؟ 27. يلا عم okay شباب، طب ما راح انزل بيك بما انه هاي اخر محاولة، ما راح انزل بهاي المكان، انزل score حالي حال اي YouTuber، ولا اصلا يوتيوبرية اصلا حتى ranked ما يلعبون. بس الوحيد انا العب ranked، كلها تلعب كلاسيك وهذا اللي يصورون حتى بيناتنا شباب. شوف انا هنا، انا اصلا شوف هنا انا برمودا حبيبي، حتى لا تقولون تزوير. ها شوف اطب واطلع فعلكم شباب. يلا هسه شلون راح ننزل؟ المشكلة شنو؟ المشكلة انه ما قاعد الاقي سلاح براس الحظ، بس سلاح واحد عمي يكفيني ماكو مشكلة. صار لك غش شوية من هنا. شنو ذاك السلاح؟ هذاك ام 14. ايش عبالكم؟ اوم. لا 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 ما شفتك، ما شفتك. العب بالام شباب، يعني ترى هاي فد مرة ما صارت. okay هنا انا عادي، شوف ربنا العالمين مش كاتب لنا. بربك انت يعني عبالكم يعني اخوان، يعني برب يعني شلون العب هذا السلاح؟ شلون العب هذا السلاح؟ يعني قول السؤال الثاني. بعد ايش انت جيتني هسه؟ والله هذا السلاح قوي والله. شوف، لا، دائما لا تطمع، دائما لا تطمع. ترى شفتك، لا بالك ماخذني الحكي و ماخذني الحكي، ماخذني الواهس و ايش بيك؟ ال ping، ال ping، ها وردة بعد صايم. يا مطي، لا لا، استغفر الله العظيم، صايم. ابلع ابلع. okay، اول ضحية شباب، اول ضحية. بس هذول الاسلحة راح يخليهم للزينة حتى لا حد يقول هذا ما عنده سلاح ويجي. فهمتوا شباب الفكرة؟ شباب، اخر محاولة، يعني اذا اخسر هسه راح يقول علي تكريتي مو كفو. شنو مو كفو؟ غير هذا السلاح طلع لي مالت النوج الفقر، ما ينحط له. لا، شوفوا شلون حلو هيجي لو يخلوها على اعداء الله، ما يخلوها. يلا هسه، بما انه عندنا ترتيبات وحركات نتوجه الى هذا البيت، يا بيت الى المستودع. نروح نلعب هناك room. شنو زي مسألة هذا؟ والله ما أدري. شفت شباب شو سويت؟ اشتريت علاج سوبر. وايضا هنا هم يعني المستودع راح القى سوبر. تكريت شقيتنا بالدم السوبر يابا عمي، واني على موتكم. launcher طلق، launcher طلق نعالات، طلق نعال. حلو، ما طلق نعال. يلا شو نسوي هسه؟ عندك 18 يا اخي، بس 18 ما تكفي هاي، وين تحطهن؟ صعبت عليه التحدي يعني، والله انا صعبت التحدي بنفسي صراحة. شلون صعبت تكريتي؟ انا اقول لكم، لعبت ranked، حطيت ضد squad وهذا، بس يلا ان شاء الله اقدر اني بابا، ماكو تحدي صعب علي ان شاء الله بعون الله. بس هذا شو اجى علي؟ شو ما يخاف مني؟ ايوه من ايوه ابلعي. تعال تعال ابو قرون. لا مو قرون هاي. ولا هذا فلفل. ساعديه صاحبتك. ابو قرون، ايش جابك ابو قرون؟ هون 3 على 1. انت مرة انت لعبت squad. ايوه سعد دينك. لا! تفضل الآن، تفضل. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل عليك يا السلاح التعبان. والله العظيم يا اخوان، ما اعرف، تحدي فيطي، تحدي فيطي. انا صعبت التحدي بيدي علي وما قدرت على التحدي هذا، مع انه لو اريد اني احط لكم اياه من هسه battle royale واقول والله ranked وما ادري شنو، احطها سولو، اقول هاي ranked solo بس game ranked، صح؟ لو اقدر ولا لا؟ اقدر، واقدر همين بالمونتاج افبركها واسويها على اساس انه من كملت ال game انطوني النقاط بابا. بس يلا والله شباب ما راضي بهذا الفيديو. مو بالرضاعة، حيل قوة. ما ادري ايش اقول والله صراحة. المهم شباب، هنا وصلنا المقطع، اتمنى المقطع عجبكم، تنسون اللايك والاشتراك، وكذلك ايضا ان شاء الله بالفيديو الجاي راح، يعني ما اعرف شو راح اسوي، بس بالفيديو الجاي اكيد راح اني العب سولو بس ranked، تمام؟ يعني حتى لا تقولون. المهم شباب، هنا وصلنا المقطع، اتمنى المقطع عجبكم، ما تنسون اللايك والاشتراك. خلينا نوصل هذا المقطع لل100 like. اول ما يوصل هذا المقطع 100 like، تلقائيا راح تلقون فيديو ثاني عن هاي التحديات وهاي الامور التعبانه، ان شاء الله تلقون نازل بالقناه. وبس شباب، مع السلامه. Get too close. ترى تقولون نسيت. You might get burned. ما انسى.